لو عندك طفل من سن سنتين لحد 4 أو 5 سنين، خلي بالك إن الوقت ده وقت مهم جدا جدا للأطفال، لأنه بتتكون فيه الهوية الجنسية للطفل. علشان كده مهم نكون في حرص إن الولد يقضي وقت أطول مع باباه، يشترك في أنشطة تناسب كونه ذكر، يعني هو يتشارك مع باباه في حاجات مثلا خاصة بالولاد، والأب يقول له إن أنت ده احنا بنعمله مع بعض علشان احنا ولاد زي بعض. والأم تبقى حريصة إن هي تسيب الولد مع باباه. أنا عارفة الأمات، وأنا كمان كنت أم وبخاف جدا على ابني على فكرة، كنت بخاف إن هو باباه ياخده مثلا ويلعبوا مع بعض ألعاب فيها مثلا ضرب، أو ياخدوا مثلا ويعلموا حاجات خاصة بالرجالة. كنت بخاف، يعني بقول لا أنا مش عايز ابني يحس بالخطر، لا خلي الولد في أمان. فأنا عايزة أقول للأمهات اللي كانت زي كده أو لسه زيي، لا سيبي الولد مع باباه شوية، سيبيه ان هو يتشارك مع باباه في حاجات يعلمها له عشان يعلمه الرجوله، لان احنا كستات صعب نعلم ولادنا الصبيان الرجوله. وبلاش تتكلمي عن الاب قدام ابنه بشكل مش حلو، يعني ما ينفعش تقعدي تقولي كلام وحش حتى لو انتي الاب بعيد، يعني حتى لو في انفصال مثلا ما ينفعش اقعد اتكلم عن الاب بشكل وحش. لازم ان احنا نتكلم عن الاباء بشكل حلو، علشان ده بيأثر جامد جدا على تكوين الهوية الجنسية الصحيحة للولاد. فاسمحي للأب ان هو يدخل في حياة ابنه، وتكبري بالأب وتخلي الولد يشوفه بشكل حلو، لان ده في مصلحة ابنك جامد جدا. طيب لو الأب مش موجود وانا عايزة اكون الهوية الجنسية الصحيحة عند الابن، اعمل ايه؟ انا عندي ولد دلوقتي وبابا مش موجود، اعمل ايه؟ ممكن تحكي له قصص عن الرجالة بتتصرف ازاي وبتتعامل ازاي. ممكن كمان تقربيه من اخواله او اعمامه او مثلا جده، بس لازم الولد يكون في حياته راجل علشان يعرف ازاي الرجالة بتتعامل. ما ينفعش انت تبقي طول الوقت هو معاك، لان انا شفت يعني قدام كتير حالات امهات ما دخلتش اي حد راجل في حياتها، يعني سواء الاب او الجد او الخال او العم، مفيش حد خالص الطفل بيتعرض له وقاعد مع الام طول الوقت، فطبعا هو بيبتدي يقلد السلوكيات الخاصه بالام. فاحنا لازم نخلي الولاد يخرج لعالم الرجاله ويشوفهم. ممكن نحكي زي ما قلت لكم قصص الرجاله بتتصرف ازاي، لان ده مهم قوي. والمهم كمان ننادي على الولد باسم الولد، يعني ما ينفعش يبقى عندي ولد وادلعه باسم بنت. ما ينفعش ان انا مثلا اعامله يعني على انه بنوته طول الوقت، ده بجد ده غلط جدا جدا على تكوين الهويه الجنسيه للولاد. مهم انمي ثقته بنفسه واساعده ان هو يشوف نفسه بجد على ان هو ولد، وان هو راجل في المستقبل وبيتعلم معنى الرجوله. كمان مهم ان احنا الام يعني ما تهمش دور جوزها، او تحاول هي تسيطر على الموضوع وتسيطر على البيت كله، لان ده هيبقى مضر جدا. انا لما همش دور جوزي واقول للاب مثلا خليك انت ما تاخدش انت قرارات، او اقول لاولاد ما حدش يروح لبابا انا هنا اللي باخد القرارات، ده مش في مصلحه البيت كله خالص. قلب الادوار، او ان انا مش بدي جوزي او الاب دوره الحقيقي في البيت، ده بيضر كل الاطراف. فارجوكي كأم خليكي عارفة ان احنا كل تصرفاتنا هي محسوبة، وكل تصرفاتنا ليها معاني عند الولاد. فمهم ان كل واحد ياخد دوره في البيت، الاب ليه دور والام ليها دور، ومهم يبان قدام الولاد ان احنا بنحترم بعض كلنا. كل ده بيكون هوية جنسية صحيحة عند الاطفال. ومهم كمان ان البنت تحب أنوثتها. طب ازاي تحب أنوثتها؟ لما الأم تحب البنت، ولما الأم نفسها تكون بتحب نفسها كأنثى وبتحترمها. أنا لما بكون مش بحب نفسي كست هنقل ده لبنتي أكيد، ولما أكون بحب نفسي كست وبحترمها ومقدرة جدا الأنوثة اللي ربنا خلقها فيا وبحترمها، هقدر أنقل ده لبنتي. وده جزء برضو مهم في تكوين الهوية الجنسية للبنات من سن 2 لحد 5 سنين. فحب بنتك واحترم أنوثتها، ما تقولهاش كلام معيوب عليها، ما تحسسهاش ان كونها انثى ان دي حاجه عيب او حاجه ضعف او حاجه يعني هم. يعني اوقات احنا بنقول لاولادنا ده هم، يا ريتك ما طلعت بنت. ارجوكي احذري جامد جدا ان انت تقولي لبنتك يا ريتك ما كنت بنت. الحاجات دي كلها وتصرفاتنا كلها خصوصا من سن 2 لحد سن 4 أو 5 سنين بتأثر تأثير كبير جدا على تكوين الهوية الجنسية الصحيحة لولادنا.